السلام عليكم. ان شاء الله كاع تكونوا بخير. ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم وين رانا صح؟ اليوم رانا في Town Square، هذه البلاصة وريناها لكم في la vidéo اللي فاتوا، mais اليوم جينا في الليل parce que وريناها لكم في النهار، واليوم هما عيد تاعهم يحتفلوا به، احنا خاطينا جينا باش نفطر نتعشاو، وهكا نورو لكم تاني واش يديروا واش ما يديروش. هاي تبان شابه في الليلة. ايه بزاف، حنا حسبتنا الناس كاع ما يخرجوش parce que هما مداري ما يخرجوش في العيد تاعهم، mais لا كاين شوية غاشي. دايرين الدراري وين يلعبوا. روحوا لهذيك البلاصة تاع الماء في الليل يديروا فيها الدواوي يجوا شابه. ايه ان شاء الله. هنايا الناس يخرجوا يديروا بيكنيك كما راكم تشوفوا، هكا العائلات يجتمعوا والاحباب يتلاقاو يقعدوا يقصروا يلعبوا، ولادهم يخرجوا يلعبوا كاع ويجوا ياكلوا parce que في النهار سخانه ماشي كيما في الليل هكا طيح نسمه، surtout هاد le mois. وقيلا من موجدين غاديك تاع راس العام ثاني. ماكش تشوفي هذاك الدواوي؟ ايه هم دايرين 2023 واقيلا بصح بالمقلوب. خصنا نجيبو هذاك برك تاع سنة سعيدة وصاي. سنة سعيدة. ها اللي كان الدواوي اللي يحبها شمس الدين. تجينا بات. هاي شعلة. الله يضويها عليهم ان شاء الله. هاي ندورو شو على هذيك 2023 نديرينها. ايه بصح هي منين تشوفها من هي. ما شاء الله. هنا مداري ولادهم الصباح ربي كي تكون هكا سخانه يجوا يعوموا هنا يشمخوا يبردوا روحهم. ما شاء الله. حيه هي هنايا عندهم هاد ال parc الناس يخرجوا فيه ويدوروا فيه. دوك حنا تاني نديرو التصويره لداخل ان شاء الله. 2023 سنة سعيدة. نضربوا كورونا جديدة بعيد الشر ان شاء الله ربي يعافينا. حنا ثاني دوك نتصوروا هنايا. هنايا كل حد دايرين واحد ال market يديروا في صوالح هكا كيما خضرة ولا هكا حسن وكاع هادو الصوالح. بصح حنا واقيلا جينا retard، دوك نروحو نشوفوا الا مازالوا حالين ولا لا. على حسب الشوفه راهم يبانوا شوية الدواوي تاعنا. هي على 8 يبلعوا، بصح والله ما على بالي اليوم الا يكونوا حالين دوكا ولا لا، دوك نشوفوهم. هنا ثاني كاين قهوة، كاين قهوة وكاين restaurant. هذا restaurant ولا قهوة؟ هذا قهوة وثاني فيه الماكلة واقيلا، اما يبان restaurant ثاني. ما كاين زوج. حنا ما رحنا لوش هذا. وكاين ثاني هذيك اللي قال لكم عليها شمس الدين في الفيديو اللي فات تاع وين يحطوا الماكلات البراكات كما يقول لهم. البراكات. حنا دوكا نفطروا نتعشاو عند البراكات. تاع drive through هذوك. قلت لك هذوك تاع drive through. ها ليك وين الدراري يلعبوا ثاني دايرينهم هنايا. ترى ثاني راه يمشي ليه. هنا الحاجة اللي مليحة في دبي تلقاو كامل الأجناس، كامل من قارة آسيا من قارة أفريقيا من كلش، أوروبا، أمريكا، كامل. دوكا أنا نشوفو فيه بابا نويل تاعهم يتصوروا معاه. استغفر الله. خسارة ال market تما مو هنايا، بصح اليوم ما كاش. انا نبغي نجي هكا لكن نبغي نشوفها وكاع ما شرينا منها حاجة ما والو في الحق. ماشي حاجة intéressante بزاف، غير دايرين تاع الخضرة، وحنا déjà كنكونوا نقدو كنا قدينا. انا ال restaurant منا ثاني الناس راهم. راهم الداخل اللي راه قاعد هنا بالبيكنيك تاعو كاع. حنا تاني والله عندنا picnic rug هذيك، بصح ما جبناهاش معانا. دائما نساوها. دائما ننساوها والله. وتحت كما ورينا لكم ما فين يديروا هكا حفلات ولا هكا، الدراري يجيبوا clown، الناس جايبين. راهي 8 تاع الليل، الدعوة مازالت راهي حية. ناشطة ان شاء الله. هيا نتعشاوي. صاي دوك وصلنا لهذيك البلاصة اللي يقعدوا فيها ياكلوا، restaurants تاع برا. لا لا، عندهم les choix بزاف، حاجة مليحه، ماشي كيما تدخل restaurant عندك منيو واحد وتختار غير هذوك les plats. هنايا حانوت واحد وعندك les choix تاع بزاف. سيبوا بلاصة دوك سهله. نقعدوا هنا صاي؟ نقعدوا هنا صاي. دوكا رانا في ال drive-thru، هذا من تاع burgers، تاع البرجر. احنا بالك نروحو نشوفو تاع ال Mexican food. flavors. تاكادو، نشوفو تاكادو. هذا ثاني يدير بيتزا شابه، بصح يطول، خاطر اللي فات طول بزاف. Taco Square. Ну вот Диана куда-нибудь кисадили. А ты что? دوكا شنو هادي بوريتو، وانا عندي بوري شغل طبسي تاع بوريتو، بصح without هذاك الخبز تاعو tortilla. الحالة راه ما شاء الله. كاين هذا على الحطب تاع البيتزا، وكاين هذاك تاع ال burgers، وهادو جبل ربي ما فيهم والو، مازال ما داروش فيهم واقيلا، على حساب واش راه يبان لي. ايه فارغة منه، كاين غير واحد هذاك تاع ال tea وكاع. راني نستنى في شمسو يجيب لنا الماكلة. دوكا لقيت بلاصة. وجا شمسو جاب لنا الماكلة. عليك بسم الله. هذه وشنو؟ تاع شمسو هذا البوريتو فيه بزاف ال calories. يوما هذا هو هذا حلو، انا نحب تاع dessert، هذا الحلويات مور الماكلة. صح، ما فيهش شيكولا الداخل. انا هذا هو تاعي ال plate، هو كيما البوريتو واش كاين داخلو، غير انا ما حبيتش الخبز تاعو، قلت فيه بزاف calories يا امها نقصو شوية. ودوكا شمسو يورينا تاعو هذاك الصحة هكا. انا ديت قرعامه وشمسو دا بيبسي، وهاوليك البوريتو كيفاش عامل. ما بانش حتى معبد. ايه هو الخبز تاعو بزاف شباب طري، انا يعجبني الخبز تاعو الريح. هيا بسم الله ورينا نشوفو. هذا هو وش يجي فيه شمسو؟ هذا فيه الروز، اللحم، صلصه، cheese، sour cream و guacamole ثاني. الدعوة راهي مخلطه. هيا بصحتنا، حنا ناكلو ومن بعد نزيدو نكملو لكم الفيديو. الله دوكا تعشينا هكا، دوكا انا شبعانين، طاح البرد، donc ما بقاش ونكملوا la vidéo، عيينا شوية parce que الصباح خرجنا قضينا بغينا نديرو فيديو ومن بعد مدام صفا نسيت la carte mémoire تاع الكاميرا، على جالي راتو فيديو. معليش ان شاء الله نعاودو نولو، مازال الايامات ان شاء الله تاع الكارفور جينا حندير لكم هذاك. واسمو في شو اسمه هذيك البلاصة، ال Mall of Emirates، ايه الكارفور هذاك اللي في المول كبير بزاف، mais ما كتبتش، معليش مازال ايامات. وحنا دوكا كيما شفتوا ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo، درنا بكم شوية هنايا في الليل، ورينا لكم واش كلينا باش تدو هكا des idées. احنا واش رايك في هذيك الماكلة اللي كليتها اليوم؟ انا نبغي Mexican food بزاف، surtout البوريتو هذيك. انا والله تجربتي الاولى هذه تاع ال bowl هذا اللي كليتها هكا. خاطر اللي فاتت معايا تاع البوريتو normal. ايه، اللي يحب حاجة خفيفة تانيك هذا تاع الطبسي وحده زعما بلا هذاك الخبز تاعو هايلة ما شاء الله. وجبنا ربي حتى في Garden City شفنا هذوك تاع Mexican يديروا الماكلة تاعهم، alors عندكم دوكا idée عليها. هذه هي كيما راكم تشوفوا، نقول لكم تهلاو في روحكم، وصلنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله كونوا خفاف على قلوبكم وكناش ثقال، وتهلاو في رواحكم والسلام عليكم. ان شاء الله فيديو قادم، سلام.